تعالوا بنا لنشاهد لماذا هؤلاء المجاهدون يدوسون هذا القميص. هل للقميص هذا حكاية؟ ونلتقي مع أحد أخوتنا المجاهدون ليروي لنا قصة هذه الحكاية. هات القميص. جيب القميص والله جيبه. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا قميص أحد المجرمين القتلة عباد بشار، وقد صوروا صورة مجرمهم الأكبر على ظهورهم وعلى صدورهم، وكتبوا بالخط العريض: نحبك لأنك قاتل للأطفال، نحبك لأنك هادم للمساجد، نحبك لأنك مجرم قاتل. وقد تم بعون الله قتل أكثر من 30 إلى 40 خنزير من عباد بشار، كلهم قد وضعوا صورته على قلوبهم وكتبوا عليها: من حبك وإلى الأبد وغير ذلك. وها هم الثوار بعون الله تعالى قد قاموا بتحرير منطقة خناصر بالكامل على مسافة 40 كيلومتر، وتم قطع الطريق عن معامل الدفاع والبحوث العلمي، وقتل أكثر من 150 شبيح، واغتنام العديد من الدبابات ورشاشات 23 والذخائر والأسلحة التي هي ملك لهذا الشعب. وهذا القميص الذي حفر عليه صورة هذا المجرم هي أكبر دليل على أنهم أرادوا قتل الشعب مع مجرمهم، وتمسكوا به إلها لهم حتى قتلوا وأصبحوا جيفا في بلادنا. ومن الأمور التي شاهدناها في القرى التي حررناها أكثر من قبر جماعي فيه المئات من الجثث. وجدنا بئرا يحوي على 192 جثة، كلهم أطفال ونساء، تم قتلهم وذبحهم بالسكاكين ودفنهم في هذه البئر، واستولوا على هذه القرية وهجروا أهاليها بحجة وجود عصابات مسلحة وغير ذلك. وهل أنتم مستمرون في تحرير هذه القرى من الجيش الأسدي وعصابات حزب الله؟ بعون الله تعالى مستمرون ومصممون حتى نهاية المطاف، وحتى نحرر كل شبر من أرضنا السليبة المغتصبة من العصابة الأسدي. بدأناها من إثريا وسننهيها بإذن الله في حلب، ومن ثم إلى الشام، وحتى نحرر البلاد من هذا الظالم الطاغية بشار. ما هي الرسالة التي توجهها للدول العربية وللحكام العرب وللعالم الإسلامي أجمع حول ما جرى في مجزرة الغوطتين في ريف دمشق؟ يا أخي، بالنسبة لما جرى في الغوطتين، نعم 1600 قتيل و5000 مصاب. أنا أعتقد أنه لا يحرك شعورهم، لأننا أصبحنا الآن في بلادنا بعد 300,000 قتيل ما حركت شعورهم، فكيف ب5,000 تحرك الشعور؟ والله الذي لا تحرك شعوره 200,000 قتيل لن يتحرك ل5,000 ولا للكيماوي ولا للنووي ولا لغيره. ونحن نأسف الدول الغربية على رأس أمريكا ظنوا أن العراق عنده كيماوي فحركوا جيوشهم، وبالنتيجة قالوا ما وجدنا شيء. أما الآن بشار يعلمون مصدرها ومن باعها ومن اشتراها ومن ضربها، ويعلمون مصانعها ومكان ضربها، ولا يحركون ساكن. هذا الدليل على تخاذلهم. نعم. هل هناك أمل في محاولة استرجاع الأراضي التي اختلسها النظام في الساحل؟ هل أنتم ماضون إلى هناك، إلى منطقة الساحل؟
بعون الله تعالى نحن أسلفنا وقلنا بدأناها في خناصر وسننهيها في القصر. نحن لن نستثني شبر واحد من أرض سوريا الموحدة، ساحلها وكردها وجزيرتها وباديتها وشامها وجبلها وسهلها موجود إلى آخر شبر من أرض سوريا الحبيبة. رسالة أخيرة توجهها لأبناء الشعب السوري. صبرا يا شعبنا السوري، صبرا. النصر صبر ساعة، مضى الكثير وبقي القليل بإذن الله تعالى. نسأل الله تعالى أن يكون الفرج عاجل، وبدأت بشاراته عندما أطلق آخر حزمة إجرام عنده وهو الكيماوي. ما بقي عنده غير الكيماوي فأطلقه، فإن شاء الله هذه علامة على اقتراب نهايته إن شاء الله. بعد ما طردناه كذا صرنا نبحث على سمعنا كثيرا من الناس المهجرون من ريف خناصر وخاصة من بلدة رسم النفل بأن هناك مجزرة عظيمة حدثت وتم رمي الجثث الشهداء في أحد الأبئرة. ويتكلم معنا أحد القادة الميدانيين ليتكلم معنا عن مجزرة رسم النفل في ريف خناصر. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. الحمد لله رب العالمين. بعون الله تعالى قمنا بتطهير رسم النفل وباقي القرى التي على طريق حماة معامل الدفاع، حماة سريا خناصر معامل الدفاع. بعون الله تعالى استطعنا أن نحرر هذه المنطقة وأن نمشطها. وعندما كنا في القرية نمشط قرية من العصابات الطاغية، وكنا نسمع أن هنا في هذه المنطقة صارت مجازر. بس الحمد لله رب العالمين نحن عم خلال جولتنا وخلال اقتحامنا المكان قالوا لنا أنه الناس قد وضعوا في الآبار، فصرنا يعني ندور على آبار ونطلع أي بئر في موجود هذه الجثث. ونحن يعني نبحث وجدنا البئر الذي وضع فيها جثث كلها جثث أطفال ونساء وشيوخ. هل تقدرون عدد الجثث؟ المقدر بال 192 195 من هاي التقديرات. هذه في قرية رسم النفل وحدها في قرية رسم النفل وحدها، ما عدا انه كنا يعني نرى بيوت قد تهدمت. نعم. وجاء البلدوزر وجمع التراب، وكنا يعني نشم رائحة تحت هذا التراب. أتوقع أنه كذلك أمر تحت هذا التراب وتحت هذه البيوت التي هدمت يوجد جثث لأناس وأطفال قد قتلت وأطفال، لأنه شفنا يعني لباسهم المحروق ولباسهم المليء بالدم. نعم. أخي، هل تذكر لنا بعض القرى التي حررتموها خلال معركة رص الصفوف؟ بعون الله تعالى القبتين التي توجد قرب معامل الدفاع. نعم. معامل الكبيري، معامل الصغيري، الجبين، رسم النفل، دريهم، الشلالات، الخرباطي، عبيدة، حجيرة والرشادي، وبعض القرى الصغيرة التي كانت قرب هذه القرى. كذلك الأمر بفضل الله تعالى قمنا الحمد لله رب العالمين بتحريرها والقضاء على عصابات الطاغية بشار الأسد. نعم. ما هي الرسالة الأخيرة التي توجهها، وخاصة حدثت مجزرة وهي الحديثة في القرن 21 في ريف دمشق، مجزرة الغوطتين، والتي ذهب ضحيتها أكثر من 1500 شهيد. ما هي الرسالة التي توجهونها لهؤلاء؟ ونقول للعالم أنه يعني لن يبقى له قلب ولا ضمير،
يرى الناس في أنحاء العالم كيف الأولاد والأطفال والنساء والشيوخ يقتلون وتحت أعين الناس جميعا في شاشات التلفزيون في الانترنت، ولكن هذا حرب على سوريا. نحن نحارب العالم، ولا أحد في تحدي للفقراء، ولا أحد يقف معنا. كذلك الأمر تصرف بشار الأسد وأعوانه بهذا العنجهية، يعني يتحدى العالم كله عندما تحدى العالم كله عندما أتت خبراء على سوريا قام بضرب الكيماوي ليقول العالم أنه أنا أتحداكم. لحظة وصول خبراء إلى دمشق تم ضرب الكيماوي وكأنه يتحدى الناس والعالم. كذلك الأمر نحن نقول للعالم أنه لقد ضربنا بالكيماوي كثيرا ضربنا بالكيماوي، ولكن هذه كانت يعني في خان العسل وفي هذا المكان يعني فقط الوحيدات اللي حكوا عليه، ولكن هو ضربنا بالكيماوي كثيرا. لا ما في داعي. كما نرى أعزائي المشاهدين إخوتنا المجاهدون في أحد المضافات هنا في الريف المهجر أو القرى المهجرة. ونلتقي مع أحد سكان القرية الذي أتى مع عودة المجاهدين، حيث كان النظام يدعي بأنهم هجروا من قبل العصابات المسلحة، وهو الآن يعود إلى قريته سالما بعودة المجاهدون إلى هذه القرية وتحريرها من قبل العصابات الأسدية. أخي الكريم، لو تتكلم لنا قبل عودة المجاهدين ودخول الجيش النظامي وكيف تم تهجيركم من هذه القرى وارتكاب المجازر في هذه القرى. والله يا أخي اللي ما يتعاون مع النظام يصير مخبر لهم ينطرد، وهو وعياله وعرضه. وهالناس كانت تهجر النسوان والأولاد والقرب، فلما تحررت البلاد وجونا الثوار شفنا الأمان وارتاحينا الحمد لله رب العالمين، وإحنا بخير وسلامة. ما الرسالة التي توجهها للنظام الأسدي الذي كان يقوم بالتنكيل وسرقة كل شيء من هذه القرى ونهب البيوت وكل ما يوجد فيها؟ ما هي الرسالة التي توجه؟ قاشمين حرامية هدموا البيوت وسرقوها وأحرقوا البيوت وهدموا بعض البيوت والمساجد، طردوا الناس من القرى وانتهكوا الأعراض وخربوا لنا البلاد خراب خالص في جهة بشار الأسد. نعم. الله يوفقهم يا رب، والله ينتقم منهم جاه سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. والرسالة التي توجهها لأخوتك المجاهدون؟ الله يوفقهم وينصرهم ويعملهم جاه الحبيب محمد إن شاء الله. الله يسلمك. لا حفظك. شكرا لك. الأمان والاطمئنان، جماعة كويسين وشرفاء. ومعنا أحد قادة السرايا ليتكلم لنا أو ليوجه رسالة لشهداء الغوطتين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقول لإخواننا في الغوطة: تذكروا قول الله تعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. لا تجزعوا ولا تهنوا يا أخواننا في الغوطة. نحن بإذن الله تعالى
ما حررناه، وهذه الانتصارات هي ثأرا لدماء الشهداء. أولا لإعلاء راية لا إله إلا الله، ثانيا هي ثأرا لدماء شهداء الغوطة. فاعلموا أننا وراءكم وأننا معكم وإن كنتم لم ترونا. فلا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم تعلمون. الآية صحيحة شيخي؟ إن كنتم مؤمنين. فنقول لإخواننا النصر قادم إن شاء الله، ولا تيأسوا، وتابعوا جهادكم بقوة وصرامة وعزيمة وأمل بنصر كبير من الله سبحانه وتعالى. قال الله عز وجل: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. انصروا الله سينصركم بإذن الله تعالى، ونحن معكم، وها قد نصرنا وسينصرنا بإذن الله غدا وبعد غد، وستأتي الأيام وستأتي الساعات المقبلة، وإن شاء الله سيكون النصر حليفنا بإذن الله، ثأرا لدماء شهدائكم أيها الإخوة الأبطال في الوطن. وتابعوا ونحن معكم حتى النصر، ونحن سيكون الوقت قصير بإذن الله حتى نكون عندكم بإذن الله، والحمد لله. رحم الله شهداء الغوطة وأطفال الغوطة، وسترون بالقريب العاجل إن شاء الله انتصار انتقاما لأرواح شهدائنا في الغوطة وأطفالنا في الغوطة. إن أطفال الغوطة أطفالنا، أطفال ريف إدلب وأطفال ريف حماة وأطفال ريف المحافظات كلها سوري المنطقة. ستشهدون يا ريف الغوطة، يا أطفال ريف الغوطة، يا أهالي المتوفين، يا أهالي الشهداء، انتقاما لأرواح شهدائنا في الغوطة إن شاء الله. ما بردت همتنا سوار ريف إدلب، بل زادت بعد مجزرة الغوطة انتقاما لأهل الغوطة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شاهدنا أحد الأطفال وخاصة بعد مجزرة الغوطة يقول: خسئ مجلس الأمن من تخاذله، وأنتم ماذا تقولون له؟ خسئ كلمة بسيطة يعني يرددها طفل ربما يعني منكوب أو مريض أو يعني جريح، بل 100 خسئوا بل 1000 خسئوا. يعني مجلس الأمن تكالب علينا مثل ما تكالب إيران وتكالبت نصر اللات وتكالبت الدول العربية الغربية، إذا صح التعبير، هي عربية ولكن غربية صارت مع بشار الأسد. نعم.